على النبي صليت وليكم يا السامعين هذا الفال نويت. الدالية دلات ودل العنقود، خلي القمر ينكشف والسحاب يذوب، وخلي لالات النساء تنال المرغوب. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله جميع وحده تنال المرغوب يا ربي. ان شاء الله يا ربي يديروا النية، وان شاء الله ربي يفرج عليكم. ان شاء الله، ان شاء الله. نزيد لكم وحده صح. الشمعة يا الشمعة، يا الشمعة ضوايه، لو كان نعرف واش بيك نمسح لك الدمعة من خديك ونرد لك وجهك مراية. يا ربي يا معبود اقبل دعايا، يرجع لي زهو الزمان ويعيا الحبيب قاعد معايا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. صحة فطوركم، واش راكم؟ صحة شريبتكم كيما يقولوا، ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا لاباس. حنا رانا en face حسن كشاش، ما تقصيلوش يما، خليه خليه ما راكي تحلف فيك مراة يا خوتي. عزيزه دارت فيه العجب، دارت فيه العجب مسكين، غاضني. روح ليها اليوم. واش قالها؟ قالها بلي، او قالها بلي هو اللي راهو اي تاع الاخر فاخت له وليدو هذيك حتزوج باسيا. روح ليها قالها غير انا نتزوج بك، بالو في خليه يديفوندي voilà. وهذيك هند خوها وحوزها من الشركة، غلق عليها كلش. قولي الزاقات تخلطت. وعمر ملهيكه ضارب مع سيد احمد، هاي مخلطه الحاصل. وحسن كان يحكي له لا مالك راجل finalement ما ينساش حبه الحقيقي، المراة اللي يحبها الصح الحب الحقيقي وحب الاول ما يتبدلوش. بصح هاي مرته هي الحب الاول زعما، هي ما حبهاش، ماشي هي الحقيقي. قولي والله كي يجي من التراويح نسقسيه. لا لا انت حبك. يما ضحكت اختي. يحبها ولا ما يحبهاش؟ انا الحقيقي ولا الاول؟ انا خايفة نكون الاول يما. ما ديرهاش يا ربي، ضحكت ضحكت. عاقلة ما حسن كشاش كان عاقل في الفيلم، وعاوناته ودعماته، ما تحبها حب الاخرى وما نساهاش. الله غير واش نقول لكم. وعمر ملهي كضارب مع سيد احمد تخلطت. يا دارك واش كنت تبعوا؟ حكوا لنا واش كنتوا تفرجوا نتوما les séries، حكوا لي والله. اللي راهم حابين يتهلاو في روحهم وفي وجههم هذا رمضان، ولا اللي راهم رايحين عرايس من رمضان لازم يتهلاو في la peau تاعهم ويديروا لها nettoyage et tout. اللي تعبوا هذا رمضان وحابين يكافئوا روحهم ولا يديروا cadeau لماماهم ويتهلاو في la peau تاعهم ولا ليهم ولا لخواتاتهم ولا لحباباتكم، قولوا لهم باللي مورينا راهي دايرة برومو حتى ال fin de mois، promo على les 3 modèles تاع ال nettoyage de peau اللي عندها l'hydrafacial، عندها microneedling هذاك مع les vitamines، il est excellent تاعها رائع هايل ويمد لكم résultat بزاف شابه. و l'équipe اللي عندها تما اللي يخدموا esthéticienne تاعها تخدم super bien، تحي لكم les points noirs، تنقي لكم وجهكم بالطبع، يخرج ها يخرج يشعل. باش نفكركم مورينا جاية في المول تاع المحمدية premier étage، تقدروا تعيطوا لهم par téléphone تدو rendez-vous. C'est des gens ما شاء الله راح تحبوهم، راح تحبوهم équipe ما شاء الله. جايين premier étage تدو par rendez-vous. نخليكم la page تاعهم تشوفوها تبروفيتيو هاد les occasions تاع les promos اللي راهم دايرينهم كما قلت لكم ليكم، ولا surtout البنات اللي رايحين عرايس ان شاء الله. ملي حكيت تهلاي في la peau تاعك à l'avance قبل ال mariage بواحد 3 mois 4 mois تبداي ديري les soins تاعك باش كي تنحي الماكياج تقعد la peau تاعك glowy، تقعد شابه. Même كي ديري الماكياج يعطيك un teint هكا شباب، on dirait velours، la peau تاعك تولي هاك تشعل. Même هذاك analyseur facial داخل في la promo، cocktail تاع ال vitamines il est excellent تاعهم، ويديروا nettoyage vraiment nettoyage بالطبع، تحسي la peau تاعك تنفست، ينحو منها واحد العجب واحد العجب. بروفيتيو l'occasion، بروفيتيوها رايح حتى ال fin de mois.